مش زعما نزيد ولا، صراحة انا كي نخرج ما نخرجش à l'aise parce que ما شغل مخلوعين، يخلعوا. ايه، شغل تجيهم. ماشي ينخلعوا في شعرك؟ ماشي غير في شعري، n'importe وحده، même تكون وحده محجبة يخلعوا، مخلوعين. وكاين اللي لا لا، كان كل واحد كاش داير، ماشي كاع يدي كاع. ماشي كاع الناس كيف. ماشي كاع، voilà، caniche caniche. يقولوا لك caniche. حنابل. حنابل. dérangée من هاد الهضره؟ نديرونجاش parce que والفت caniche. ها بصح normal، انا خلاص والفت، normal، I don't care، voilà. علاش يقولوا لك caniche؟ parce que ما يعرفوش ال style هذا. على ما بدلتيش؟ نبدلوش، على نبدلو على جال العباد؟ ما نقدرش نغير روحي على جال العباد انا. كاين بزاف عفايس، كيما حنا البنات، la majorité تاع البنات تقدي والكبار عليا شويه، هادوك les gens تاع برا، هادوك اللي يضلوا يتبلاو في البنات، اختي عطيني numéro، اختي عجبتيني هكايا. و هذه الظاهرة شغل انا نشوفوها partout، ما تكونش à l'aise. C'est des gens, ils sont insupportables. Malgré que je suis mariée, mais franchement. Ouais. من داك ما تكونيش à l'aise في الشارع؟ Non, pas du tout. Ça, c'est avec mon mari, on fait dans la voiture la bagarre. Parce que les gens, يتبلاو. Voilà. واش دير؟ Même زوجة récemment صارت لي avec mon mari، ضربنا في la voiture. Pas les gens. ما يحترموش célibataire، مزوجة، enceinte، مريضة، ما يحترموش. انا نقول لهم باللي هذه ماشي رجله، ماشي رجله، الهضرة زايده، هضره زايده. منين الهضرة الزايدة؟ من الاولاد بزاف، ها من الاولاد، oui، كاين هضره بزاف زايده، ماشي oui، ما ولحقنا واحد الوقت ما يرحمش، donc تكون تمشي مع باباك كش واحد يقول لك اش هضره، تكون مع داركم كش واحد يزلق هضره، ما ولاوش يقادروا، ما كش منها. طفله ما مساطره روحها يتبلع. انا نزيد نقول لك عفسه واحدة اخرى، طفله خارجه من الجامع ولا اي عفسه يتبلاها، يعني بالجمعة، هذه جمعه، يعني كاع نعرفوا هذه العفسة ويتبلاها، يعني ماهوش ماشي كاع سبه. راني نسقسي البنات وشنو هي الحاجة اللي ديرونجيهم برا. انا اللي نديرونجيهم برا، شكون يديرونجيهم برا؟ نتايا؟ انا. انت هو بالذات؟ انا بالذات. سقسيهم وين راه، ها ما كاش، كاين غير الرجال، دوك يجوزوا تشوف. ديرونجي بزاف البنات؟ نديرونجيهم normal. واش كي يخرجوا برا واش يديروا؟ ولا مريحوا في الدار، تعلموا طيبوا. ها جات وحده déjà دوك نديرونجيها والله. ما تخافش يديرونجيو لك يا موالف نديرونجيك ولا لا؟ لا هاي والله غير موالف نديرونجيها والله. انت انسان dérange. نديرونجي، نقول لها واش راكم ديروا هنا؟ هذا ما كان والله، يدوروا من الصباح وما طالعين هابطين، طالعين هابطين. ظنيت بالله خويا، نكذب على خويا، نت بالله راني ماشي لهنا toujours لهنا، انا خدام في Alger لهنا، نت بالله خويا راني ماشي، دوك راني نحوس وراني ندور. شحال تتبلى من طفله في النهار؟ ça dépend، بالك 20 30، والله غير نتبلى خويا، نكذب على خويا. وما تخافش الاخت تاعك يتبلاوها؟ ماشي درك نخاف، bien sûr باللي نخاف، بصح لك كما تدين تودان. على بالي خويا، دوك صلي عمبي انا وحده مسطوره، بنت فاميليا خويا، والله ما ندنا لي مرة نشوفهم يتبلاو فيها ما نحبش. بصح انت ما تحملهاش لو كان يتبلاو لك اختك؟ ما bien sûr ما نتبلهاش خويا. تحملها؟ ما نحملهاش، باينة بلي علاش ما لا تتبلى؟ درك انا اختي نعرفها، اختي انا اختي مسطوره، راك فاهم، على بالي بلي مسطوره، درك يرحم والديك انا اختي ما نقدرش نطلقها بالسروال هكذيك الدور. وكان يسطروا روحهم الناس، ما يتبلاوش البنات برك باش يجي يتبلاهم direct، يسطروا روحهم كيما هما كيما الناس، باش ما يتبلاهمش، يرحم بابك. يعني سقسيت بنات قال لك ما نقدوش نمشوا برا à l'aise. تستر روحها ما يتبلاوها. شحال قلتي لي في عمرك مدام؟ 78. وهكاك وتديرونجي في الشارع؟ Bien sûr, oui, énormément. 78 سنة. الصغير ما يقدرك والكبير ما يقدر. Comme العباد زعما شغل كي تمشي هكا ما شغل ما تكونش à l'aise كي تمشي، par exemple احنا البنات هكا كي العفسة كي نلبسوها شغل نحسوا روحتينا شغل ما راناش à l'aise هكا مع العباد هكا، par contre les hommes.